ازيكم عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله هنعمل وصفة الكحك اللي كنتم مستنيينها. الكحك على طريقة ماما. الوصفة دي طبعا ماما بتعملها من زمان، هي وتيتا. عايزة اقول لكم ريحتها بتقلب البيت والشارع. وكل سنة لازم الناس تطلبوا منها من كتر ما الكحك ناعم. واوعدكم ان انتوا لو جربتوا طريقة الكحك دي آم، مش هتجربوا غيرها. شايفين الكحك عامل ازاي؟ عملناه النهاردة بطريقتين، يعني بنوعين، سادة وحشيناه ملبن. ممكن طبعا تحشوه اي حاجة. تعالوا نشوف كده شكل الكحك معانا عامل ازاي. شايفين؟ انا اصلا يعني خايفة امسكها في ايديا جامد تتكسر. ناعمة جدا. وريحة السمنة البلدي كانت قلبة البيت بصراحة. شايفين عاملة ازاي؟ تعالوا نشوف بقى الطريقة. المكونات هنا عندي نركز فيها بقى: كيلو من الدقيق، عليه حوالي معلقتين كبار من السمسم، معلقة كبيرة من السميد الناعم، 3 معالق لبن بودرة، ربع معلقة صغيرة بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة ريحة كحك. منكترش ريحة الكحك علشان ما تغمقش معايا العجينة. وعندي معلقة كبيرة ممسوحة من النشا. السر هنا عندي في السميد الناعم، هو اللي بيديها طعم مختلف. عندي هنا بقى السمنة 550 جرام من السمنة البلدي السايحة السخنة، وكوباية من المية الدافية، كوباية 200 ملي من المية الدافية، عليها معلقة كبيرة ممسوحة من الخميرة، ومعلقة كبيرة سكر. هتبتدي بقى هنا تنزل السمنة بالتدريج. عملت حفرة كده في النص، ونزلت بالسمنة واحدة واحدة، علشان طبعا السمنة هنا سخنة ما ينفعش تنزل بيها يعني كلها مرة واحدة، وعلشان الدقيق يشرب السمنة واحدة واحدة. شايفين؟ بتنزل بالسمنة كده وتقلب. خلي بالكم ان السمنة سخنة، لو هي حطت ايديها دلوقتي يعني صعب. هنا بقى بعد ما نزلت يعني جزء من كمية السمنة، هتبدأ بقى ان هي تبس العجينة بالشكل ده كده. اهم حاجة في الكحك طبعا المقادير المظبوطة والعجن. هو الكحك يعني ايه؟ العجن هو في الاول بيتبس كده بالشكل ده. هتفضل بقى تبس في العجينة كده لحد ما تحس ان الدقيق شرب كمية السمنة اللي هي حطيتها. بعد كده بقى تنزل بكمية سمنة تاني، وهكذا. شايفين الدقيق بقى عامل ازاي؟ هو ده شكل العجينة معايا. نراجع مع بعض المكونات تاني. الجافة: كيلو دقيق، معلقتين كبار من السمسم المحمص، 3 معالق كبار من اللبن البودرة، معلقة كبيرة من السميد الناعم، معلقة ممسوحة من النشا، ومعلقة ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة ريحة كحك. وعندي رشة ملح، وبنقلبهم ونبدأ بقى ننزل بكمية السمنة زي ما قلنا: 550 جرام من السمنة السايحة السخنة. وطبعا يعني كحك يعني سمنة بلدي، لان طبعا الكحك ده على السخن، فما ينفعش ان احنا نستخدم يعني سمنة معلبة. ريحتها تبقى ظاهرة قوي في الكحك. شايفين بقى هنا بتنزل بكمية السمنة بالتدريج كده، طبعا مش كلها، يعني بالتدريج كده بتنزل بالكمية كمية زي ما انتوا شايفين كده.
وهتبتدي بقى تبس كده تاني العجينة. وبرضو هكذا تقعد تنزل بحبة سمنة، بس في الاخر خالص هتسيب حبة من السمنة هتلم بيهم العجينة في الاخر، وهتفضل تبس بقى بالشكل ده لحد ما الدقيق يشرب كل كمية السمنة، وتلاقوا العجينة اتكونت معاكوا كده بقت عجينة. يعني تحسوا ان انتم مش عايزين تزودوا خلاص مية او سوائل في العجينة. هي العجينة الاول لمت كده، وتحسوا ان انتم مش عايزين تحطوا عليها سوائل تاني. بس طبعا لا، لازم نزود كمية المية اللي احنا قلنا عليها. زي ما انتوا شايفين كده، شايفين العجينة شكلها بيتغير ازاي بالتدريج. هي بتبدأ بقى تبس كده بسرعة اهو. طبعا انا سرعت الحتة دي، معلش هو بياخد وقت شوية في البث بتاعه، بس عشان يعني ايه تطلعوا بنتيجة حلوة في الاخر. شايفين العجينة لمت ازاي اهي؟ زي ما انا قلتلكوا العجينة ابتدت تلم اهي بالتدريج اهو. كل ما تبس العجينة كل ما تلاقيها لمت معاكي اهو. بصوا في الاخر العجينة لمت ازاي، وزي ما قلتلكوا هي سايبة حبة سمنة هم على جنب، هتلم بيهم العجينة خالص في الاخر. شايفين العجينة وسط؟ احنا كده لسه ما حطيناش اي سائل في العجينة، بس شايفين العجينة اتلمت ازاي، وتحسوها خلاص انتوا مش محتاجين تحطوا عليها اي سوائل. بس طبعا لا، لازم نحط سوائل. والسوائل بتاعتنا عبارة عن كوباية من المية الدافية، كوباية 200 ملي، كوباية الشاي العادية، ومعلقة كبيرة ممسوحة من الخميرة، عليها معلقة كبيرة سكر. شايفين بتختبر العجينة ازاي؟ قطعت حتة ومسكتها في ايديها كده، كورتها لقيتها ناعمة وما فيهاش اي تشققات. هتبدأ بقى تنزل بالمية هنا واحدة واحدة. شايفين اهو، دي مية دافية عليها معلقة كبيرة سكر ومعلقة ممسوحة من الخميرة، وبتنزل بقى بيهم كده بالتدريج. وطبعا احنا مزودين هنا مية مش لبن، لان اللبن هينشف معاكوا الكحك. وطبعا احنا معوضين ال المية ان احنا حاطين لبن بودرة في العجينة. وطبعا المية بتخلي مدة صلاحية الكحك يبقى اطول، وبيخلي الكحك معانا ناعم. شايفين بتزود كده المية بالتدريج، ومش بتعجن، هي بس بتدخل المية في العجينة زي ما انتوا شايفين كده. هتبدأ بقى تزود تاني مية اهو، وبتلم العجينة اهو كده بالمية. هي مش بتعجن، هي بس بتدخل المية في العجينة بالشكل ده كده. فهو مش بيحتاج عجن كتير لانه اتبس في الاول كويس. وطبعا انا قلت لكم ان هي سايبه حبه سمنه في الاخر اهم، هتلمي بيهم العجينه اهم في الاخر عشان العجينه تبقى ناعمه معايا اهم. يعني انتوا في الاول بتقعدوا تزودوا السمنه بالتدريج واحده واحده لحد ما تلاقوا العجينه لمت معاكوا وتحسوا ان هي مش محتاجه اي سوائل، وبتسيبوا حبه سمنه في الاخر بتلموا بيها العجينه زي ما هي بتعمل كده اهو. دول اخر حبه هم.
بس بتلم العجينة اهو بالشكل ده. وطبعا عجينة الكحك مش بتخمر، احنا حاطين فيها خميرة بس هي مش بتخمر في الاول. شايفين هي بتلم العجينة مش بتعجن، هي بتلم العجينة بس بالشكل ده كده. وهتسيبها على جنب بس ترتاح 5 دقايق لحد ما تجهز الصواني اهو. وهنبتدي بقى نشكل على طول. شايفين بتختبر العجينة اهي، بتختبرها ان هي بتاخد حتة وبتكورها شوية كده وبتخدمها كده في ايديها، بتعجنها في ايديها بالشكل ده كده. كده تبقى العجينة خلاص كده جهزت معايا. هتلمها بقى كده وهنسيبها ترتاح حوالي 5 دقايق كده لحد ما نجهز الصواني بتاعتنا. هنعمل النهاردة شكلين. اول حاجة اللي بحشو الملبن، شايفين بتقطع اول بتقطع كورة اهي وبتخدمها شوية كده، بتعجنها شوية على الرخامة وبعدين بتعجنها تاني برضو على ايديها وبعدين بتبططها وتحط حتة الملبن. الملبن ده طريقته سهلة. ملبن وبتحط عليه سمنة سايحة حوالي 3 معالق وسمسم وبتعجنهم كويس وتشكلهم. ما نكترش الحشوة علشان ما تطلعش معانا في التسوية، يا دوب حتة صغيرة خالص. شايفين بتاخد حتة وتعجنها شوية على الرخامة وبعدين تعجنها تاني على ايديها وتبططها وتحط الحشوة بالشكل ده وتبتدي بقى تكورها. ركزوا كويس جدا في كل حاجة هي بتعملها. بتحط بقى في الصينية وتبصمها على طول في ساعتها بالبصامة علشان الشكل بتاعها ما يروحش. وده الشكل بعد ما خلصت كل الكمية. هنغطيها بقى ونسيبها ترتاح حوالي 5 دقايق وندخلها الفرن. هنا عملنا شكل تاني سادة، نركز ده السادة نقشناه عادي بالمنقاش. بس اهم حاجة نكورها بس كورة كده وما نبططهاش جامد وننقشها بقى بالمنقاش اي شكل احنا عايزينه ونغطيها. السادة بنسيبه يرتاح ويخمر ساعة، انما المحشي مش بيخمر، يدوب بيرتاح بس 5 أو 10 دقايق وبندخله الفرن علشان ما يفتحش معانا في الفرن. شايفين ده بقى شكله بعد ما طلع لونه فاتح ازاي والملبن طري من جوه مش ناشف. ده بقى السادة. شايفين شكله عامل ازاي؟ سهل جدا النقشة بتاعته. بنمشي داير ما يدور بالمنقاش لحد ما نخلص الكحكاية كلها، وفي النص من فوق بنعمل نقشتين صغيرين كده هيطلع معانا الشكل ده. شايفين شكله عامل ازاي؟ اهم حاجة المنقوش بنسيبه يرتاح ويخمر ساعة، انما المحشي ما يعني مش بيخمر، بيرتاح بس يدوب 10 دقايق او 5 دقايق كده لحد ما ما نجهز الفرن. ده شكله بقى بعد ما خلصنا كل الكمية. شايفين شكله عامل ازاي؟ مش قادرة اوصف لكم بقى الريحة والطعم. طبعا السكر بنرشه ساعة الاكل علشان ما يسحش معانا. شايفين بقى؟ مش قادرة اوصف لكم بقى الطعم والريحة. اوعدكم ان دي احسن وصفة كحك هتجربوها. مستنياكوا بقى تجربوها وتقولوا لي رأيكم. شايفين بقى؟ ده شكل الكحك. تعالوا نشوفوا شكله عامل ازاي. ناعمة جدا جدا، يدوب يعني اتقطمت كده لما لمستها. شايفين بقى ناعمة ازاي؟ ما تنسوش بقى لو عجبتكم الوصفة تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.